السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان الأخوات، كي دايرين؟ نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو الجديد ديالنا في أحسن الأحوال. عندنا فيديو جديد إن شاء الله ديال عروض ديال بيم اللي غتكون متوفرة إن شاء الله ابتداء من اليوم الجمعة 29 دجنبر. عروض زوينة على آخر السنة ديال 2023 إن شاء الله، ونتمناو عام جديد ديال 2024 يدخل علينا بالصحة والسلامة والرزق لجميع المسلمين. وغنبداو على بركة الله. غنبداو بهذا الفرن هذا اللي هو واحد ال four air fryer، اللي هو فرن هواء ساخن متعدد الوظائف. كما كنعرفوا خرجت القلايه الهوائية وكلشي خداها وكلشي تعلق بها ولقاوها الناس بصح منفعه، وانا واحد منهم خديتها لموالين الدار وصدقات مزيانه. دابا خرجوا لنا فران من القلايه للفران. بالنسبة لهذا الفران هذا راه كيهز لنا 12 يترو، كيخدم ب 1600 واط. العبار اللي عندنا فيه كما كنشوفوا هو هذا 33.4 على 31.5 على 37 سنتيم. بصراحة مزيان. بالنسبة للحرارة راه كيخدم بها من 50 درجه حتى 220 درجه، كيخدم لمدة 60 دقيقة. وبالنسبة لاي حاجة دخلتوها فيه راه كدور على 360 درجه. كما كنشوفوا راه كبير في grande capacité وكيهزنا 3 les étagères. والحاجة اللي عجبتني فيه هي هاد الشبيكه هذه اللي كنشوفوا قدامنا. بالنسبة لهاد الشبيكه ممكن دير فيها الفريت، ممكن دير فيها البوب كورن اللي هي الذرة، ممكن ديروها فيها فخيدات، وممكن ديروا فيها اي حاجة. اللي زوين فيها هو كتسد وكتخشيها في الفران، كتاخد المدة اللي غدير فيها كلشي. اللي كما كتشوفوا l'écran ديالو راه tactile، يعني سهل الاستعمال. زائد الناقص كتختار الدرجة منين كيشعل، من اي واحد ممكن يستعملو ما كاينش مشكل. كما كنشوفوا كيمشي معاه هاد الشبكة وحده اخرى، زائد الطاوه ديال الخبز، زائد شبكة اخرى ديال سميتو ديال هاد الشبكة هادي. وعندنا كذلك ال matériel ديال الدجاجة كما كنشوفوها مصوره هنا. الناس اللي كتحمر الدجاج راه عملي في هذا الفرن. نتمناو ان شاء الله الناس اللي غياخذوه، انا ما غناخذوش حاليا، الناس اللي غياخذوه ولا الناس اللي فايتين واخدينو، انا اول مرة كنشوفو بصراحة. لا فايت عنده شي واحد شي فكرة يشاركها معنا، شكرا لكم باش الناس كاملة تستافد وحنا خوت كاملين. سالينا هذا، غنشوفو الثمن ديالو اللي هو 1000 درهم اللي هي 20000 ريال. نمشيو لثاني حاجة. بالنسبة لهاد الثانية هادي راه كان الثمن ديالها كيدير 450 درهم. هادي واحد la raclette، هادي واحد هاد la raclette راه هي سويسرية باش نكونوا فاهمين. هادي كتحط وسط طابله فيها 8 les raclettes كما كنشوفوها، هما 4 من هنا و4 كيكونوا من الجهة اللي من لهيه. كنديروا فيها واحد الفخوماج كيكون خاص ديالها سميتو fromage raclette، راه زايد شوية في الثمن، وممكن دير معاه اي فرماج باش نكونوا الناس البسطاء اللي بحالنا، ممكن دير فيه اي فخوماج خدام. كتحط الفخوماج ديالك، كدير شوية، كاين عندنا الفوق واحد البلاصة ديال الرخامه وعندنا الكريه، يعني ممكن ديروا اي حاجة بغيتو، الكفتة بغيتو الخضرة، اي حاجة كتصاوب فيها. واللي زوين فيها كلها كيسيرفي راسو في الطبلة، ومنها كتسخن الدار. هادي راه كتخدم ب 1200 واط، جاية من شركة ديال كيوي. العبار اللي فيها هو 40 على 19 سنتيم. هذه هي المعلومات اللي كاينه عليها. بصراحة عملية وزوينه زوينة بزاف. انا غناخذها ان شاء الله ونشاركها معكم. الثمن ديالها كما قلنا راه كانت كدير 450 درهم، حيدوا منها 50 درهم بقات كدير 400 درهم اللي هي 8000 ريال. والناس اللي واخدينها قبل يشاركونا حتى هما بالاراء ديالهم باش نستافدوا كاملين. اللي ما صدقتش ليه ولا اي حاجة يقول لنا شنو المشكل اللي فيها. وشكرا لكم، حنا باقي مكملين معكم في العروض ان شاء الله، وشكرا لكم. وبالنسبة للعروض راه باقا مستمرة ديال الجمعة 29 دجنبر. دابا غنمشيو نشوفوا واحد الغطاء شخصين اللي هو واحد couverture flanelle ديال deux places. بالنسبة للعبار اللي فيه راه فيه 2 مترو على 2 مترو و20 سنتيم، كاين جوج بلايص كما قلنا. جاينا من tissu ديال flanelle imprimé، جاي بالوان مختلفة، وجاينا من شركة ديال دويرتي. الثمن هو 140 درهم اللي هي 2800 ريال. كما هضرنا على جوج بلايص غنشوفوا. نفسو couverture ديال الفلانيل ديال بلاصة وحده، فيه 1.60 متر على 2.20 متر، حتى هو كذلك ب couleur et motif مختلفين، نفس الشركة ديال دويرتي، غير الثمن كيبقى 120 درهم اللي هي 2400 ريال. كذلك معنا واحد الحقيبة ديال السفر اللي جاينا بواحد la taille moyenne، فيها toutes les accessoires couleur noire، كتخدم بربعة الروايض. وبالنسبة للداخل راه فيها جهة ديال les sangles élastiques وفيها جهة ديال les poches en sangle. وبالنسبة للثمن ديالها راه كتبقى ب250 درهم كما كنشوفو، اللي هي 5000 ريال. كذلك معنا واحد الحقيبة ديال السفر، غا هادي قابلة للطي، اللي هو واحد sac pliable pour voyage، الناس اللي كتسافر بالسيكان. كتشوفو كي كيجي ملي كيتجمع، بصراحة زوين، وملي كيتحل هو هذا. بالنسبة للعبار اللي فيه هو راه 46 على 14.5 على 31 سنتيم، جاينا من tissu ديال اوكسفورد، وراه خفيف ما كيهز والو في العبار. بالنسبة للثمن ديالو، حتى الثمن ديالو راه متناول، كيدير 30 درهم اللي هي 600 ريال، وجايب لوينات مختلفين، كاين الكحل، كاين داك ال pink ديالو، وكاين واحد اللويون بحال الخضر هو خفيف. غنمشيو نشوفو واحد مجعد الشعر اللي هو هذا، اللي هو boucleur professionnel pour cheveux. فيه 28 سنتيم، فيه l'arrêt automatique ديال 60 دقيقة كيحبس راسو، وبالنسبة للسخونية اللي فيه راه كيبدا من 160 حتى ل 200 درجة حرارة. جاينا في الكحل وفي ال noir وفي ال rose من الشركة ديال هايفر. الثمن ديالو كيبقى 130 درهم اللي هي 2600 ريال. كذلك معنا هاد الفرشاة الكهربائية، هادي واحد المشطة لتنعيم الشعر، بصراحة عند بنتي أنا زوينة، واخا ماشي بزاف زوينة زوينة ولكن دايزة. La tension d'entrée ديالها كتخدم 110 حتى 240 واط، وكتمن درجة الحرارة كتخدم بالواط ديالها كيبقى بال puissance ديالها من 25 واط حتى 39 واط، ودرجة الحرارة فيها غير 130 حتى 120، وجاينا بالكحل والبيض. الثمن ديالها كيبقى تا هو ب80 درهم اللي هي 1600 ريال. كتخليها تسخن وكتحطي بعوض ما تمشطها مشطه عاديه، راه كتخليها حتى كتسخن مزيان عاد كتبدا تهبط الشعر، كتمشطي بحال كتمشطي عادي. بصراحة زويونه، ما نقولوش خايبه. كذلك عندنا واحد البنطالون حراري للنساء، هذا جاينا فيه les tailles ال S وال M. بالنسبة لل taille ال S وال M كيمشيو ب91 سنتيم، وال M وال L 97 سنتيم، وال XL حتى double XL كيمشيو ب1.04 متر. بالنسبة للكيلوات، لا ماشي الكيلوات، هادي poids ديال 170 غرام ديال ال ML، وجاينا بال noir وكذلك ال gris. الثمن ديالهم كيبقاو 40 درهم اللي هي 800 ريال. عندنا واحد lampe de table décorative tactile à effet cristal، هادو زويونين عجبوني، نتمنى الناس اللي عندهم شي فكرة عليهم يفيدونا، كيبانو صغار والله اعلم. عندنا هاد الاول هذا كما كتشوفوا veilleuse، وعندنا هذا اللي بحال الكاس، هادو جايين بالجاج كما كنشوفوا. العبار اللي فيهم كتبقى 8 على 8 على 18.5 سنتيم، انا كيبان لي صغار. بالعبار اللي فيهم هو 278 غرام. كما كنشوفوا راه كتحكم بهم télécommande، كيخدموا بالحجر ديال puissance nominale، tension 5 فولت حتى ل1 A، ال batterie 800 mégaoctets، و la différence design naturel. هادو الثمن ديالهم، هاد اللي بحال الكاس كدير 50 درهم هي 1000 ريال. شي راه دوك اللوينات كامل كيتبدلوا. وكذلك ال veilleuse اللي كنشوفوا على يدنا اليمين كتبقى ب70 درهم اللي هي 1400 ريال. نتمنى من الناس اللي خداوهم يفيدونا. عندنا واحد المجموعة ديال ست العلاقات. اشكال مختلفين، هادو ديال الخشب كيبقاو ب50 درهم. وكذلك عندنا مجموعة ديال خمسة العلاقات، هادو شوية مزوقين، مغطيين بالثوب. هاد الخمسة هادو كيبقاو ب30 درهم اللي هي 600 ريال. وغنمشيو نشوفو هاد الكيسان هادو. عندنا بالنسبة للكيسان هادو كاين ثلاثة الكيسان الاولين فيهم 290 سنتيلتر، بثلاثهم كيبقاو ب20 درهم اللي هي 400 ريال. وبالنسبة لهاد الكيسان الصغيورين ودايرين اللي فيهم 345 سنتيلتر كيبقاو ب30 درهم اللي هي 600 ريال. هما هادو نقربوهم باش تشوفوهم موردين. بقات معنا اخر حاجة هي هاد الساعة هادي اللي هي واحد لعبه سيارات بالتحكم عن بعد عن طريق الساعة. هادي اللي هي واحد mini voiture rechargeable avec les batteries، كتخدم بالحجر، انت كتحكم فيها بهاد المكانة هادي، هادي هي ال télécommande ديالها. بغيتيها arrière ولا gauche ولا à droite، المهم انت كتحكم فيها كما بغيتي عن طريق هاد المكانة هادي اللي الثمن ديالها كيبقى ب60 درهم اللي هي 1200 ريال. هذا في كل ما لدينا ان شاء الله في هاد العروض ديال بيم اللي خاصة بالجمعة 29 دجنبر. نتمنى الفيديو يعجبكم وما تبخلوش عنا ب les j'aime ديالكم اللي بقى معنا حتى لهنا، وشكرا عليكم التتبع ديالكم. الى فيديو لاحق ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.